عليكم السلام احبتي، اهلا وسهلا بكم في برنامجكم لحظات قرآنية، وهذه الحلقة رقم 1015، ونحن لازلنا في كتاب المبادئ الحقيقية للشريعة الإسلامية. والمبدأ الثاني الذي نحن بصدده هو الحرية المطلقة في الدين. وعنوان هذه الحلقة لا إكراه في الدين. لا إكراه في الدين ديت قاعدة قرآنية، لكن قبل أن ندخل فيها يكفي أن نقرأ سورة الكافرون. قل يا محمد، قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. هنا المفهوم العام إن إحنا متناقضين، ده لكم دين وأنا دين، لا أنتم بتعبدوا ربنا كما ينبغي أن يكون ولا بعبد الآلهة بتاعتكم. ويتكرر هذا، يعني لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم تعبدون ما أعبد ولا أنا أعبد ما عبدت ولا أنتم تعبدون ما أعبد. يتكرر هذا تأكيدا على أنه استحالة. يعني أنا مثلا مؤمن بأنه لا إله إلا الله، استحالة أن أقدس بشرا حتى لو كان النبي. والذين يقدسون البشر يقدسون النبي، يقدسون الحسين، يقدسون علي بن أبي طالب، يقدسون السيدة، استحالة أن يكونوا على نفس الدرجة في عبادتهم لله سبحانه وتعالى. ليه؟ لأن مساحة التقديس في القلب لابد أن تكون خالصة لله جل وعلا. يعني في مساحة للتقديس، ده بمعنى فاعبدوا الله مخلصا له الدين، يعني 100% الإخلاص في الدين، يعني 100% تقديس لله جل وعلا. لما أنا أخذ 1% وأحطه للنبي، و1% وأحطه للحسين، و1% وأحطه لعباس فارس، و1% وأحطه لمردين منرو، وأقعد أحط الآلهة، إيه اللي هيبقى لربنا؟ إذا استحالة، ولا أنتم عابدون ما عبدوا ولا أنا عابد ما عبدتم، وبالتالي نحن متناقضون. لكن هو المهم إيه بقى؟ المهم هنا التساوي. يعني بيقولوا قل يا الكافرون لا أنا ولا أنتم، لا أنا ولا أنتم، لا أنا ولا أنتم. يعني مش بيستعلي عليهم ويقول لهم أنا أحسن منكم، مع أنه هو على الحق. فبالتالي بقى هو بيعترف، يعني معنى هذا أنه يعترف بحريتهم ولا يكرههم في الدين. ده شيء مهم جدا. وعلشان كده لما كان النبي في مكة كان متحمسا في الدعوة، وحتى ربنا سبحانه وتعالى يعني يقول فلا تزهى نفسك عليهم حسرات، وقال له كتير يعني فلعلك باخع نفسك على آثار من لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. يعني كان متحمس جدا. فهذا التحمس أوقعه أحيانا في حكاية الإكراه. فربنا قال له في الآية 99 من سورة يونس: ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين؟ أنت هتكرههم؟ لا أبدا، كل واحد. ربنا عايز كان يخلق الناس يعني يجعلهم مفطورين على الإيمان الحق، لكن ربنا شاء أن يكونوا أحرارا وكل واحد يختار اللي هو عايزه. فأوعى تتدخل في إكراه أي أحد على الدين، على الحق يعني. وبعدين بعد كده نزل القاعدة في البقرة الآية 256: لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي. لا إكراه في الدين. طبعا يا جماعة السنية يقول لك لا إكراه في الدين، يعني احنا مش هنكره حد، بس إذا دخلت الدين وعايز تطلع منه نهارك أسود هنقتلك. والمضحك بقى ان هو اللي يخش في الدين يقول لك لازم تختتن الاول، يعني يطلع حتى من مش عارف من ايه، هتطلع من الدين هنقطع رقبتك. يبقى هو بقى مسكين، اذا دخل في الدين بيقطعوا حته منه، اذا طلع من الدين بيقطعوا رقبته. شيء طبعا حكايه حد الرده ده احنا عملنا فيه كتاب حد الرده، طلع 1993، وناقشنا بقى كل الحاجات دي والظروف السياسيه التي جعلت الخليفه العباسي اسمه ايه ده المهدي يقرر حد الردة عشان خاطر يتخلص من خصوم السياسيين، وبدأ بهذا الاستغلال السياسي لحد الردة، ولا يزال موجودا حتى الآن كأكبر وصمة في تاريخ أولئك الناس.
أهلا وسهلا بكم أحبتي برنامجكم العزاز القرآنية وفي قناة أهل القرآن وفي موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بشير ولايك، وعليكم السلام.